السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مؤيد ZX بالفيديو جديد، مؤيد ZX Gamer عفوا نسينا. المهم ما علينا، مثل ما شايفين عم فكر جرب لعبة Undertale Last Breath، بس مو العادي انما المطور، وحلاوته انه هذا مطور من نفس المطورين، والله ابدعوا فيه الصراحة. طبعا انا شفت فيديوهات له، ولكن يعني هيك حأعمل نفسي متفاجئ انه ليش لا. يعني نخفض الصوت نتفه. تمام، بسم الله. ومثل ما بنعرف القصة مبدئيا انا كان في عندي ببالي اسم ولازم احطه ضروري، تدا، بس طبعا ال O ما رضي يحطه، خلص ما علينا. المهم نرجع نسميها تشارة كالعادة. اتمنى ما يتهكر الكمبيوتر. يلا بسم الله. والله في option ات، حتى نشوف ال option هون. هون ليش لا؟ Change name لا ما بدي، هاد لا ما بدي، اصلا ما عندي save. يلا بسم الله. معناتها نجرب ننجلد شوي. قلت حالي هيك نجرب ال mode لانه في واحد عربي، فقلت حالي ليش لا، انا برضو بنجلد. يلا بسم الله. طبعا والله في animation خرافية. يلا بسم الله. ان شاء الله اعرف الحركات لانه اصلا ما جربت القتال بس شفت هذا. يلا بسم الله. خمسة خمسة. Okay يعني ختم ال step الاول يا جماعة، انا متذكر ال step الثاني هو الصعب. ما علينا ما علينا، انا اسطورة. لا ما علينا ما علينا، محسوبة هاي الموتة هي، يعني هيك يعني عم بتساهل معه، بتعرفوا يا شباب. لا المحاولة الثالثة. Easy easy ويا جماعة الخير، هذا من نفس المطور أكيد. والله حاسس في شي غلط. ما علينا. Easy easy easy، انا مع wow. خذ هاي. ليش حاط هاي يضرب حركة جديدة؟ بالله فكرت فيه. هاي هي حركاتك يا ترى. يلا من وين جاب هذه الحركة؟ شو عم يصير؟ عم نرقص. لا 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 خلص. يا جماعة الخير شو عم يصير؟ خلص ما علينا، الأمور تحت فوق السيطرة. السيطرة فوق، ما علينا خلص. Easy easy. وين هذا هو؟ أوه. والله الموسيقى كثير متغيرة الصراحة. هلا انا استوعبت كل شيء الا كم هالحركة، ما علينا. هلا مثل ما مركزين بدي احاول لحق ال KR بحيث ما تروح علي بسرعة. انا بتذكر YouTuber هون بيطلع معنا مش الحال. لا لحظة لحظة لحظة، توقعت. Easy easy wow. لا لا عم نمزح معك يا زلمة، ما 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 مو easy. بسم الله، هاي المحاولة الرابعة. Easy easy، انا اسطورة. Wow، ما عنده غير هذه الحركة وقت تستخدم ال item او ضوع دو. توقعته اصعب fight ممكن اقتله صراحة. تشارا كان اصعب fight، لكن من زمان هزمتها مش من هلا، بس ممكن سوي فيديو اذا حدا طلب. يلا من Blaster Blaster. والله عم يحصروني، يعني ايش اعمل يعني؟ اطلع من الشاشة يعني؟ والله غلطتي اني ما استخدمت ال heal. هاي المحاولة كم بالضبط؟ 6. ما علينا، هلا عدد المحاولات مبينة كثير، بس فعلا الصراحة قتال تشارا يمكن كان صعب أكثر شيء. 11 دمجة حرفيا كانت صعبة كثير. ولله الحمد والشكر قدرت خلصها بال fight وال mercy، بس مش لازم محاولة، بكل بساطة محاولات كثيرة. هي كان مختصر. و yep خلصنا باسكال تريو وعلامات كوبي اوف والله كان في مودات صعبة، بس هذا ال mode ما بعرف هل هو اصعب منه ولا لا. انا عم جرب حظي حاليا بعدين بقيم. طبعا قصدي ال fight تبع تشارا هو no more، مش اي fight ثاني. والله غلطي اني ما استخدمت ال heal، والله غلط كالعادة حصروني. نرجع لكم بعد كم محاولة. طبعا يا شباب مثل ما شايفين كثير متت موتات، فلهيك احسن شي حالعب من دون مايكروفون علشان اركز، ومنه مشان الاصوات الخارجية ما تطلع بالغلط. يعني تقريبا هلا حاليا حاولت شي 10 محاولات وبس، بترككم على الفيديو. طبعا نسيت لكم انه حسكب كمان الموتات اللي ما لها داعي، وعلشان يصير الفيديو اقصر ونخلص بسرعة وبس. يلا نترككم مع الفيديو. Bye. طبعا مثل ما شايفين يا شباب خلصنا ال phase الأول، ننتقل لل phase الثاني ونسمي بالله. خلينا نصور بس هذا الفيديو مع الميكروفون. ولا لك بلا ما نصوره بلا الميكروفون برأيي، والله ما بعرف. المشكلة الدنيا ليل وما ودي أصح لأهلي، فبرأيي خلص من دون ميكروفون بيكون أحسن. هذا شنو؟ اسمه شنو؟ لا هذا اسمه تحشيش. طبعا نسيت المايك مفتوح بالغلط، ما اذكر سكرته مع انه yep حرفيا القتال جلدني جلد حرفيا، يعني ما بيتقارن مع ال phase الاول ابدا، يعني بده وقت لينتزع. بس فعلا يعني الرؤية صعبة وطريقته صعبة وجنان على الاخير، ما والله ماني مستوعب، ما بعرف اذا حقدر اهزمه اصلا ولا لا. يمكن هذا اصعب شي شفته باللعبة، بس لا حرفيا كتير جنان، يعني ما بقدر حتى اشوف، هاي هي المشكلة. على كل حال خلوكم مع الفيديو. لا لا هذا كتير جنان الصراحة. هذا اسمه جنان. ما بعرف كم هي البيانات. كمل ولا ما كمل؟ طبعا ولله الحمد الشكر مثل ما شفتوا بالفيديو، yep خلصناه. وفعلا تعذيب كان الصراحة، يعني تشارا no more ديل كانت سهلة مقارنة فيه، على الأقل هديك بتقدر تشوف شو في بالشاشة، وما كان في حركة كريهة غير بالطور تبع ال mercy مدري ال fight نسيته، هي تبع السكينة انه تدور نفس حق ال Gaster Blaster، بس الفرق انه هديك بتوقف دوران فجأة. هاي الحركة الوحيدة الكريهة بتشارا no more ديل. اما هذا حرفيا كل شي كريه فيه بال phase الثاني طبعا، مو بالاول. الاول كان تبع حركة الصعود بس سهلة ما كتير صعبة. طبعا انا عم فكر بس هيك اخر تجربة، واللي هي بكل بساطة نجرب نرحمه بيساوي لنا شي. okay رجعنا، خلينا نجرب نساوي له spare. انا متذكر بال Last Breath هي اللي جاكي كان فيك تساوي له spare وما كان يساوي شي وقتها، فنجرب حظنا بركي بيساوي لنا شي ولا لا. طبعا اخ اذا قتلتني يا سانوس ف راح ازعل منك، اكيد ما حرجع اقتلك بعد هداك التعذيب. المهم ما علينا، هات لنشوف. ها خلاص كنت عرفان انه كلب. ما علينا خلص في عليه. مثل ما شايفين 2:47 بالليل، حرفيا قديش اخذ معي يعني الوقت؟ yep حرفيا مثل ما شايفين انا نزلتها على تقريبا 10، لاستخرجتها وظبطتها يعني بتطلع ل10، 10:05، يعني حرفيا شي 5 ساعات على ال mode. oh my God والله كتير صعب، بس صراحة ممتع ومش ممتع بنفس اللحظة. هو ال phase الثاني مشكلة بيعمي عمي بالمعنى الحرف والكلمة، يعني بيعمي عمي لدرجة انك مستحيل تتوقع حركاته، ولو توقعتها اصلا ما بتلحق هي تتجنب الضربة، يعني مستحيلة. فيا ريت يعدلوه، وإذا بيحطوا heal زيادة غير الثلاثة بيكون أحسن كمان. ولي هذا لسه بيتا، الله أعلى وأعلم إذا بده يساوي نسخة جديدة أصعب. الله يستر ما راح أجربه. وبس بنشوفكم بغير فيديوهات، وحاكم علينا عم نسحب، بس والله الأوضاع بنحاول اللي علينا. غالبا حنزل الفيديو الجاي تجميع على Sonic Robo Blast 2، الفيديوهات الماضية مساوي speed run قديم، بجمعهم بفيديو واحد كالعادة وخالص. للأسف يمكن بطل يعني بلعب ألعاب صعبة، بس speed run ما بتوقع، والصعوبة يعني تكون مقبولة مش زي هيك. أتمنى عجبكم الفيديو، لا تنسوا ال like والاشتراك، وبس مع السلامة.